السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نغيروا الاتجاه ديالنا في واحد الجهة ثانية، ألا وهي اللحام، أي السدور أو الويلدين. غادي نستعملوا في هذه، نصوبوا واحد الهيكل على هذا الشكل. نقرب لكم الصورة على هذا الشكل. المقاسات اللي عندنا في العرض ديالو 80 سنتيمتر، وعندنا في الطول ديالو 100 سنتيمتر، يعني متر، وفي العلو ديالو 15 سنتيمتر. وغادي نسيباريوه بهاد الطريفات ديال الحديد باش يشد لنا الصح. ونقول لكم في حلقه اخرى علاش غنستعملوا علاش غادي نصوبوا هاد الهيكل هذا. هو غادي نصوبوا هاد الهيكل هذا بهذا النوع من الحديد اللي هو المقاس ديالو 15 ملم مربع، 15 ملم في 15 ملم في 15 ملم، يعني سنتيم ونص. هذا تيب كاري، هذا حديد مجعد فارغ من الوسط، واللي غنصنعوا منه هذا الهيكل. والاداه اللي غنستعملوا، كاين الناس اللي كتستعمل الرمل، وكاين الناس اللي كتستعمل المنشار اليدوي، وكاين الناس اللي كتستعمل هذه الاله. هذا منشار كهربائي، كيدور الكهرباء بحال المنشار ديال الخشب. ممكن تستعملوا الحديد او الخشب، لكن هو خاص بالحديد، بالحديد فقط. اذا على بركه الله غادي نحسبوا شحال خصنا من قطعه ديال 80 سنتيمتر. يعني خصنا 1 2 3 4 نقطعوهم، وخصنا 1 2 3 4 ديال المتر، وخصنا 4 ديال 15. نسجلوهم باش ما ننساوهمش. خصنا 4، ربما ما كيبانش لكم، 4 ديال 80، و4 ديال المتر، و4 ديال 15 سنتيمتر. هذا متر وهذا سنتيمتر، يعني خصنا 12 قطعه تكون في هذا المقاسات 80 متر 15 4 4 4 4. اذا غادي نشرعوا على بركه الله. طريقه سهله، ناخذ الاحتياطات ديالنا. اولا قبل كل شيء، هاد الزياره ولا هاد النوع من الجلد خاص باللحام وبالحديد، كيحفظ الجسد من الشرارات ديال اللحام ومن الشرارات ديال القطع والمشاط. لكن هذا الجهاز هذا ما كيديرش الشرارات. وكاين ادوات اخرى مثل قطع الحديد. احنا عندنا الحديد اللي ضيق الورشه، اضطريت انني ناخذ الحديد مقطع على 2 متر. فباش ما نطولش عليكم الحلقه، غادي نوريكم كيف كنقطعوا الحديد بهذه الاله. يا ما كدير ضجيج، ما كدير اي شيء، عاديه، مساله عاديه. نعبروا المتر ديالنا، ومن بعد غادي نشرح لكم كيفيه العمل، بعد كيفاش تشغلها وكيفاش تضبطها وكيفاش المسائل في شي حلقه ثانيه ان شاء الله. عبرنا المتر، هي كتقطع 90 درجه، يعني في لونغل دروا، وتتقطع في 45، يعني ما بين 45 و 90 دوغري، يعني ما بين 45 درجه و 90 درجه. عندك الحق تلعب في الزوايا كيف ما بغيتي، 13 10 20 15 35 حتى 45. نضبطوها بهذا هاد الطوعه اللي هي سبيسياليزي، هاد راه كيجي راكب فيها مباشره. ونضبطوا المنشار على المتر. عاده ممكن نوصلوها بالكهرباء باش ما نشغلوهاش وحنا كنجهزوا فيها، باش ما نكونش حوادث الله يرزق سلامه. يعني الانسان يدير الاحتياطات ديالو الكافيه. اذا حنا ضبطناها على المكان ديال القطع ديال المتر. حنا غادي نقطعوها دابا. بسم الله. خلاص، امر بسيط جدا. هي هذه الآلة فيها قطع ديال الكهرباء اوتوماتيكي، هو هذا.
غير مباشره لما تقطع القطعه ديال الحديد توقف بروحها. انا محبسو ما مشغلوش، وتتقطع واحد الدرجه جميله جدا. 90 قائمه، زاويه قائمه 90 مع اكار. اذا باش ما نطولش عليكم غنمشي حتى نقطع جميع القطع اللي انا محتاجها ونعاود نولي لكم ان شاء الله. بعد ما تممنا قطع الحديد اللي خصنا هو 4 تاع المتر و4 تاع 80 سنتيمتر و4 تاع 15 سنتيمتر و10 تاع 9 سنتيمتر. جا الوقت اللي غنبداو في اللحام. فطرق اللحام متعدده، كاين اللي كيلحم بالبلازما، وكاين اللي كيلحم بالميغ او السوميغ، وكاين اللي كيلحم بالبوست العاديه. فالسوميغ هو هذا كيخرج واحد السلك خاص باللحام السوداء، هذا هو الميغ، عنده بوست خاصه به. وكاين بوست اللي كتجمع جميع هاد المسائل. كاين اللي كيركب فيها البوست ديال السلك البيستوليت السلك، وكاين اللي كيركب فيها البيستوليت الباكيت، وكل واحد وشنو الامكانيات ديالو. السوق راه فيها معدات كثيره ومتنوعه، فاحنا ما غنستعملوش هذا لان هذا خصو واحد النوع ديال الغاز تركب معاه باش يلحم لينا بطريقه سليمه. انا للاسف تقاد عليا الغاز، ما عنديش الغاز دابا حاليا، فغنضطر نلحم ببوست او بصدور العادي بالباكيت عادي. اذا باش غنلحم هاد الحديد فخاصني يكون البوست ديالي مريقل على الباكيت ديال 2.5، لان السمك ديال هاد التيوب، السمك ديالو السمك تاعو رقيق، فما كيتعداش المليمتر. اذا الا بغينا نلحمو خاصنا نعرفو كيفاش نلحمو، والا فغادي تتقاب لينا. فكاين طرق سهله اللي غادي نوريها لكم ان شاء الله دابا. البوست ما يكونش بويسون، وما توركش على الباكيت باش ما تاكلش وما تمشيش دون فاسون كونتينيو، يعني ما تمشيش بواحد الطريقه مستمره، كتبقى تشودي وتقطع على اساس ان باش اللحام يكون مليح ويكون مضبوط. دابا غنجهزوا الامور ديالنا. واللحام كنستعملوا فيه الواقي اللي هما دائما كنبه لهاد المساله ديال الوقايه اللي هما لي غون او لي غيت تاع المقاومين للحراره، والماسك اللي كيحجب الاشعاعات ديال هاد الصدور العينين باش العينين ديالك ما يتصابوش. كاين الماسك العادي وكاين الماسك اللي هذا تقريبا نقولوا ديجيتال، غير او مومون فاش كتكون هذيك ليتانسال ديال الصدور تيكحال هو اوتوماتيكمون، يعني بصفه اوتوماتيكيه كيولي اسود، وبعدين كتقدر بلا ما تنحيه تبع العمليه ديال التركيب وكذا وكذا مباشره تشوف بطريقه عاديه. فاهمين؟ هذا انا كنفضل هذا على الاخر لانه هو في كل مره كتحيدو خاصك تركب هذا بالعكس، اركب مره واحده هكذا، يفتح من هكا، يفتح بالطريقه هذه وتبدا تشغل به عادي، الامور عادي عندك، وكيحجب لك العينين ديالك من الشراره ديال هذا، لان هذا راه خطير على العينين. متفقين؟ اذا غنجهزوا روسنا باش نبداو نلحمو.